السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من فيديوهات علم الحياة والأرض اللي كنتابعوا فيها الدراسات ديال الحالة اللي سبق الدراسة ديالها أو البداية ديال الدراسة ديالها في فيديوهين سابقين. الآن غادي نشوفوا هذا الفيديو الأخيرة لدراسة نفس الحالة اللي هي مورثتين مرتبطتين في جزئها الأخير والثالث. إذن بقى عندنا في التمرين أو في المثال اللي درسناه المتعلق بانتقال صفتي شكل البذور ولونها لدى الذرة. خدينا مجموعة من المعطيات السابقة كنعاود نذكركم بها باش نعرفوا كيف سنقوم بالتفسير. في هذه المعطيات كان عندنا تزاوج أول بين سلالتين أصليتين اللي لقيناهم نقيتان، والأولى ببذور صفراء ملساء والثانية ببذور بيضاء متجعدة. لقينا في F1 كل النباتات ذات بذور صفراء وملساء بنسبة 100%، أي أن هذا الجيل الأول متجانس. خدينا بعض النباتات من F1 وقمنا بالتزاوج بينها وبين أحد أبويها اللي هو متنحي في الصفات، بمعنى أنه ذو بذور بيضاء ومتجعدة، فسمينا هذا التزاوج بتزاوج اختباري أو رجعي. وعطانا في F'2 4 ديال المظاهر خارجية اللي قلنا جوج ديال المظاهر أولى اللي عندها بذور صفراء وملساء أو بذور بيضاء متجعدة بجوج بهم كيشبهوا الأبوين F1 أو F0، فسميناها مظاهر أبوية. والجوج اللي بقاو عندنا اللي كيبانوا بعدد قليل ذات بذور بيضاء وملساء لا تشبه أي أب، وذات بذور صفراء ومتجعدة لا تشبه أي أب أيضا، وسميناها مظاهر جديدة التركيب، واللي قلنا أن ظهورها هو مرتبط بحدوث ظاهرة العبور، وبالتالي فالنسب ديالها أو الأعداد ديالها سوف ترتفع كلما ارتفعت نسبة حدوث ظاهرة العبور، وسوف تقل كلما قلت نسبة حدوث ظاهرة العبور، أو أنها تنعدم كليا إذا انعدمت ظاهرة العبور. وقلنا الحالة اللي عندنا هي حالة ذبابة الخل وذكر ذبابة الخل بالأخص، وهي حالة ذكر ذبابة الخل الذي لا تحدث لديه ظاهرة العبور، وبالتالي لا يمكن أن نحصل في F'2 على مظاهر جديدة التركيب، للقول بأن المظاهر جديدة التركيب هي مرتبطة بحدوث ظاهرة العبور التي هي نسبية، وهذا يؤثر على التفسير اللي غادي نعطيه. إذن في تفسير التزاوج الأول كنا خدينا مجموعة من المعطيات السابقة اللي كتخلينا نفسروا التزاوج. سنحتاج إلى هذه المعطيات من جديد اللي خديناها من نتائج تحليل التزاوج الأول اللي بدينا به هذا المثال في الفيديو الأولى، وأيضا سوف نحتاج إلى نتائج التزاوج اختباري أي F1 في F0. شنو عطانا نتائج تحليل التزاوج الأول؟ عرفنا الهجونة بأنها ثنائية، وأن السيادة التامة بالنسبة للمورثة المسؤولة عن لون البذور فإن الحليل المسؤول عن اللون الأصفر سائد رمزنا ليه G كبيرة، بينما المسؤول عن اللون الأبيض متنحي رمزنا ليه B صغيرة. المورثة الثانية المسؤولة عن شكل البذور، الحليل المسؤول عن شكل الأملاس لقيناه سائد L كبيرة، والحليل المسؤول عن شكل المتجعد لقيناه متنحي R صغيرة. إضافة إلى السيادة والهجونة لقينا بأن القانون الأول لمندل مطبق، وبالتالي الأبوين F0 اللي غندرسوهم الآن من سلالتين نقيتين، أي أنهما متشابها الاقتران. أما نتائج التزاوج الثاني اللي هو F1 في F0 بمعنى التزاوج اختباري، علاش هذه النتائج هي ضرورية وكنعاود نرجعوا لها دائما؟ لأنها تمكننا من تحديد العلاقة بين المورثتين اللي لقيناهم مورثتان مرتبطتان. الآن عندنا مجموعة هذه المعلومات نقدروا نعطيو التفسير الآن ديال التزاوج الأول والتزاوج الثاني. التزاوج الأول تم بين F0 اللي هي من سلالة نقية وعندها مظهر خارجي سائد، بينما F0 الثانية هي الأب الثاني اللي هو متنحي. إذن دائما كنحافظوا على نفس الخطاطة اللي كنوضعوا فيها المظهر الخارجي، النمط الوراثي، كنخرجوا أنماط الأمشاج، وفي الأخير الإخصاب، وكنحصلوا على الجيل الأول F1. في المظهر الخارجي ديال الأبوين هذا كان سائد في الصفتين معا، إذن جي L منين جبناها جي سائد L سائد. هذا متنحي كان عنده لون أبيض للبذور وشكل متجاعد للبذور، إذن فهم بجوج بهم متنحيين كصفتين أو كمظهرين خارجيين، إذن B R. النمط الوراثي منين غنجيبوه؟ غنعاونوا بهذه القضية ديال السلالة النقية، أي أنهما متشابه الاقتران،
وغنكتبو بهذا الشكل جي على جي ال على ال. والارتباط اللي عندنا هنا جبناه من نتائج التزاوج الثاني اللي عرفنا فيه بأن المورثتين مرتبطتين. نفس الشيء بالنسبة للأب الثاني، هو متنحي متشابه الاقتران، المورثتان مرتبطتان. إذا كتبنا النمط الوراثي ديالو. ملي غنجيو لأنماط الأمشاج الآن، في أنماط الأمشاج الذي يحدث أنه بالرغم من حدوث ظاهرة العبور واستعمال القانون الثاني لمندل اللي هو نقاوة الأمشاج، القانون الثاني لمندل راه دائم التطبيق، ليست هناك حالة وحيدة اللي فيها الخرق ديال هذا القانون الثاني لمندل. ملي كنقولوا حالة واحدة بمعنى في الحالات الطبيعية لا يتم خرق هذا القانون الثاني، بحيث أن كل مشيج لا يمكن أن يتوفر إلا على حليل واحد من كل مورثة، أي أنه لا يمكن أن نجد داخل كل مشيج بي مع بي أو آر مع آر. دائما كنمشيو لهاد المورثة وناخدو منها حليل، والمورثة الثانية وناخدو منها حليل. إلا درنا جميع الاختيارات الممكنة فكنطيحو دائما في نفس النمط من الأمشاج اللي هو بي آر، كما هو الشأن بالنسبة للأب الثاني جي ال بنسبة 100%، أي احتمال واحد بالنسبة لنمطي المشيجين عند الأبوين معا. وبالتالي كنجيو لإف ان شنو غنديرو؟ غناخدو هاد المشيج الأول وغنوضعوه فوق المشيج الثاني، غنديرو القوسين. إذا هذا هو النمط الوراثي ديال جميع أفراد اف ان اللي لقيناهم متجانسين وهجناء بنسبة 100%. وهذا النمط الوراثي ما يقدر يعطينا إلا مظهر خارجي اللي هو جي ال. هنا إذا لاحظتوا درنا الحليلات السائدة في الأعلى والحليلات المتنحية في الأسفل، ولكن ما عندناش الحق. إلا لقينا حليل سائد في بلاصة مثلا هاد ار كان عندنا ال، فما غنهزوش هاد ال ونجيبوه الفوق. في المورثات المرتبطة كما لقينا الارتباط بين الحليلين كنخليو الحليلين كما هما في الارتباط. غير هنا عندنا بالصدفة أن الحليلين السائدين مرتبطين فيما بينهما والحليلين المتنحيين مرتبطين فيما بينهما، فدرنا الصبغ كامل الذي يحمل الحليلين السائدين في الأعلى والصبغ كامل الذي يحمل الحليلين المتنحيين في الأسفل. الآن نمشيو إلى تفسير التزاوج الثاني. وفي تفسير التزاوج الثاني عندنا هذا التزاوج تم بين F0 و F1، وهو تزاوج اختباري، أو أنه بالضبط هو تزاوج رجعي، لأن التزاوج الرجعي هو حالة خاصة من التزاوج الاختباري، لأن الفرد الثاني اللي عندنا هنا هو متنحي لكنه هو الأب الثاني المتزاوج معه من اف ام. غنجيو الآن التفسير. عندنا اف صفر في اف واحد. اف صفر عارفين المظهر الخارجي ديالها والنمط الوراثي ديالها، وغنخرجوا منهم بجوج أنماط الأمشاج ثم الإخصاب للوصول إلى اف بريم دو. حضروا مع هاد اف بريم، هاد بريم راه تدل على أن التزاوج اختباري. أما إلا حيدناه ولات عندنا اف دو، هنا خصنا نكتبوا اف ان في اف ان اللي هي ماشي المعطيات ديال التمرين. إذا المظاهر الخارجية ما عندناش معهم مشكل. اف صفر عارفين المظهر الخارجي ديالو هو متنحي. اف واحد خرجنا المظهر الخارجي ديالو انطلاقا من التزاوج السابق لقيناه جي ال. النمط الوراثي ديال هذا لقيناه مختلف الاقتران وجبناه من التزاوج السابق، بينما هذا هو متشابه الاقتران لأنه من سلالة نقية. أنماط الأمشاج، هذا الأب كما قلنا إذا طبقنا القانون الثاني لمندل اللي قلنا هو دائم التطبيق، خصنا نلقاو حليل من هذه المورثة مرتبط مع حليل المورثة الأخرى. إذا عندنا الحليلين ديال المورثة الأولى متماثلين والحليلين ديال المورثة الثانية متماثلين أيضا. إذا عندنا دائما نفس النمط من الأمشاج بنسبة 100%. اللي غيوقع علينا بالنسبة للأب الثاني أنه مختلف الاقتران. إذا شحال غيعطينا من نمط من الأمشاج إذا حدثت ظاهرة العبور؟ يجب أن يعطينا 4 ديال أنماط ديال الأمشاج. ولكن لا لاحظتوا هنا ما عندناش الحق الآن نكتبوا الاحتمال ديال هاد الأمشاج. ما ديروش الخطأ ديال توضعوا 1/4. حنا كنتكلموا على مورثتين مرتبطتين. إذا هاد الأمشاج راه لا يمكن أن تكون 1/4 بالنسبة لكل مشيج. إلا وضعتوا 1/4 إذن هذا العمل كامل اللي درتو خاطئ، لأن 1/4 بالنسبة لكل مشيج تعني بأن المورثتين مستقلتين وليستا مرتبطتين. إذا ملي تجيو المورثتين مرتبطتين ما ديروش الاحتمالات أو النسب المئوية ديال هذه الأمشاج اللي نقدروا نعرفوها ولكن ما كنكتبوهاش في البداية. إلا كان عندنا سؤال ديال ما هو احتمال هذه الأمشاج فعندنا طريقة باش نخرجوها. هذا يعني بأنه لا يمكن توقع
الاحتمالات أو النسب المئوية ديال الأمشاج اللي غيعطيها هاد الأب. شنو هو السبب؟ هو أن ظاهرة العبور التي تؤدي إلى إنتاج أمشاج جديدة التركيب. شنو هي الأمشاج جديدة التركيب اللي عندنا هنا؟ عندنا بي ال، بمعنى بي باش ترتبط مع ال في نفس المشيج خصنا ال يجي في بلاصة ار. إذا هنا خصنا ظاهرة العبور. نفس الشيء بالنسبة للجي اغ، باش جي اغ في بلاصة ال خصنا ضروري ظاهرة العبور. وإلا ما حتاش ظاهرة العبور فهاد المشيجين الأخيرين ميمكنش يبانو، وكيبانو عندنا فقط هاد الجوج، وهنا كنقدروا نعطيو النسب المئوية ديالهم اللي هي 1/2 1/2 أو 50%. 50%. هنا في هذه الحالة عندنا ظاهرة العبور وهي نسبية، بمعنى لا نعرف كم حدثت من مرة بين هذه الصبغيات، وبالتالي فهذا يؤثر على الاحتمالات الممكنة أو المتوقعة بالنسبة للأمشاج والتي لا يمكن أن نحددها. الأساسي لدينا عندما تكون مورثتان مرتبطتان أننا نعرف فقط الأمشاج محصل عليها بدون الحديث عن نسبها واحتمالاتها. إذن هذا الأب عطانا 4 ديال الأنماط ديال الأمشاج، وهذا عطانا نمط واحد من الأمشاج. غنديرو شبكة تزاوج وغنحطو فيها الأمشاج ديال اف صفر اللي هو مشيج واحد، والأمشاج ديال اف واحد. المشيج ديال اف صفر هو بي ار بنسبة 100%. اف واحد عطانا 4 ديال الأنماط ديال الأمشاج وما نوضعوش النسب المئوية ديالها أو الاحتمالات ديالها لأن المورثتين مرتبطتين. الخانات اللي عندنا في الأسفل هي تعبر عن البيضات، واللي كيوقع كما قلنا غنجيبو المشيج الأول ونوضعوه فوق من المشيج الثاني. المظاهر الخارجية التي نحصل عليها جي ال، بي اغ، بي ال، جي اغ. علما بأن هاد المشيجين الأخيرين اللي عندنا هنا النسبة ديال الظهور ديالهم كيف ستكون مقارنة مع نسبة الظهور ديال المشيجين الأصليين اللي هما جي ال و بي اغ. جي ال و بي اغ اللي عندنا هنا هما كانوا كل جوج مرتبطين، بي اغ مرتبطة مع بعضياتها والجي مرتبطة مع ال. فهاد الأمشاج اللي هي جي ال أو بي اغ عندها أفضلية في التكون. علاش؟ لأن في الممشاج جي كيدي معاه ال. نفس الشيء بالنسبة لبي و اغ. إذن هاد الأمشاج ضروري نلقاو النسبة ديالهم مرتفعة مقارنة مع الأمشاج الثانية. علاش الأمشاج الأخيرة نسبتها ستكون دائما منخفضة؟ لأنها تابعة لظاهرة العبور التي تحدث بنسبة معينة، وفي أقصى حالاتها ستوصل فقط النسب ديال هذه الأمشاج إلى النسب ديال هذه الأمشاج الأبوية، ولا يمكن لهذه الأمشاج أن تكون نسبها أكبر من الأمشاج الأبوية. فبالتالي في النتائج النظرية للقناع لقينا 4 ديال المظاهر خارجية، ولا لاحظتوا ما حطيناش النسب المئوية ديالها أو الاحتمال، غير اللي عارفين هو أن هاد المظهرين اللي عندنا هنا جي ال و بي اغ سميناهما مظهران أبويين لأن جي ال يشبه اف 1 و بي اغ يشبه اف صفر. إذن هاد الجوج خاصهم يكون النسبة ديالهم مرتفعة، و بي ال و جي اغ قلنا بأن مظاهر جديدة التركيب نسبها يجب أن تكون منخفضة، ولكن لا يمكن التعرف على هذه النسب. النتائج التجريبية الآن عندنا فيها جي ال، بي اغ، بي ال، جي اغ. إذن عندنا نفس هذه المظاهر الخارجية. لحد الآن النتائج النظرية توافق النتائج التجريبية. غنزيدو عليها النسب للقناع 45.01%، 44.98، 4.98 و 5.01. شنو كيبان؟ كيبان بأن هاد جوج ديال المظاهر الأخيرة اللي هي بي ال و جي اغ اللي سميناها مظاهر جديدة التركيب ضعيفة النسبة، بينما المظاهر الأبوية هي ذات نسبة مئوية مرتفعة اللي هي تقارب 90%، بينما هنا عندنا نسب مئوية ديالهم بجوج تقارب 10%، أو بالضبط هي 9.99%. إذن هي منخفضة، وبالتالي عندنا توافق بين النتائج النظرية والنتائج التجريبية. هذا التوافق يعني بأن الافتراضات اللي عطيناها سابقا صحيحة. شنو هي الافتراضات اللي انطلقنا منها؟ أن الهجونة ثنائية في حالة السيادة التامة بالنسبة لكل مورثة عند حل السائد وحل المتنحي، وأن الأمر يتعلق بمورثتين مرتبطتين. الآن كما قلنا إذا كان عندنا السؤال اعطي النسب المئوية ديال هذه الأمشاج، حنا شنو عارفين؟
عارفين بأن هاد المسيج اللي كيعطي اف صفر احتماله واحد. إذن هاد المظهر الخارجي اللي عندنا هنا الاحتمال ديالو أو النسبة المئوية ديالو منين غنجيبوها من النسبة المئوية ديال هاد المسيج في النسبة المئوية ديال هاد المسيج. هاد المسيج هو 100% بمعنى واحد. إذن النسبة المئوية ديال هاد المظهر الخارجي هي توافق بالضبط النسبة المئوية ديال هاد المسيج. إلا كانت عندنا هذه الجي ال اللي لقينا هنا في النتائج التجريبية عندنا 45.01%، هنا عندنا 100% بمعنى واحد. إذن هذا المسيج بالضبط غتكون نسبته 45.01%. إذا مشينا للبي ار، مظهر خارجي بي ار في النتائج التجريبية عندنا 44.98%، فهذا يعني أن هذا المسيج خاص يكون فيه بالضبط نفس النسبة المئوية اللي هي 44.98%. غنضربوها في واحد اللي هي 100%، فغتخرج لنا 44.98. إذا نفس الشيء بالنسبة لجميع الأمشاج. هذا غنلقاو 45.01، 44.98، 4.98 و 5.01. هذا بطبيعة الحال اللي كان عندكم السؤال حول استخراج نسب مئوية لهذه الأمشاج ديال F1 اللي ما عرفناش النسب المئوية ديالها في البداية. لماذا؟ لأن ظاهرة العبور هي ظاهرة نسبية فقط، لا تمكننا من توقع هذه النسب. هذه النسب ما يمكنش نتوقعها من البداية، بل خرجناها من المظاهر الخارجية ديال F'2 اللي بانت عندنا في النتائج التجريبية. إذن كيبان بأنه في المورثتين المرتبطتين عندنا معطيات جديدة اللي هي مختلفة عن المورثتين المستقلتين، وهذا كيخلينا نجمعوا هذه المعطيات اللي كتستطيع التمييز بين الحالتين ديال المورثة أو المورثتين المستقلتين والمورثتين المرتبطتين. كل هاد الاستنتاجات اللي غنعطيوها هي تشترط أن الأبوين في F0 يكونان من سلالتين نقيتين، أي أنه يتم تطبيق القانون الأول لمندال، وأن الأفراد ديال الجيل الأول متجانسون وهجناء. وبطبيعة الحال كما قلنا الكل متعلق بنقاوة السلالة الأبوية، أي أن الأبوين من سلالتين نقيتين كما قلنا وهم متشابهة الاقتران. إذا كان عندنا هاد المعطيات في البداية وتأكدنا من أبوين في F0 من سلالتين نقيتين، فيمكن نعرفوا هل المورثتين مستقلتين أو مرتبطتين، وذلك بنتائج تزاوجين: تزاوج F1 في F1 اللي كيعطينا F2، والتزاوج الثاني اللي هو F1 في F0 اللي كيعطينا F'2. إذا لقينا في التزاوج F1 في F1 أربع مظاهر خارجية مختلفة نسبها هي 9/16، 3/16، 3/16، 1/16، بمعنى 4 ديال المظاهر الخارجية، كل واحد عنده هاد النسبة أو هاد الكسر أو الاحتمال، فهذا يعني بأن المورثتين مستقلتين. أو إلا ما عطاوناش هاد التزاوج F1 في F1 وعطاونا تزاوج اختباري فقط، فإننا يجب أن نحصل على 4 مظاهر خارجية مختلفة لكنها متساوية النسب، أي كل مظهر خارجي مختلف فيه احتمال ديال 1/4، أي 25%، فتكون المورثة أيضا مستقلة. شنو اللي كيعطينا التعليل أو التفسير ديال أنهما مستقلتان؟ هو القانون الثالث لمندل الذي يقول أنه عند تشكيل الأمشاج يفترق حليلا المورثة ولا يلتقيان إلا عند الإخصاب. وهذا القانون الثالث لمندل خاصكم تحضروا معاه، لأنه لا يطبق إلا إذا كانت المورثتان مستقلتان. وإذا طبقناه فكنخرج مباشرة في أن F1 سواء تعلق الأمر بالتزاوج اختباري أو التزاوج F1 في F1 خصو يعطينا 4 ديال الأمشاج، وكل مسيج نسبته 1/4 بالنسبة للأمشاج الأربعة ككل. إلا طبقنا هذه بالنسبة للتزاوج الاختباري غيخرجوا لنا 4 ديال المظاهر الخارجية في F'2 اللي هي متساوية النسب. وإذا طبقناها في التزاوج اللي عطانا F2 بمعنى F1 في F1 فما يمكنش تخرج لنا إلا هذه النسب في شبكة التزاوج: 9/16، 3، 3، 1/16. الآن كيفاش غنعرفوا المورثتين المرتبطتين؟ هو إلا ما كانوش عندنا هذه النسب، أي أنه درنا التزاوج F1 في F1 عطانا 4 ديال المظاهر خارجية مختلفة ولكن نسبها
ما كطيحش لنا في هذا الكسور. إذا المورثتان مرتبطتان. أو الحالة الثانية، إلا عطانا 4 ديال المظاهر خارجية فعلا مختلفة ولكن غير متساوية، بحيث أنه كنلقاو جوج ديال المظاهر أولى كنسميوها أبوية لأنها تشبه الأبوين اللي هما إما F0 أو F1، وكنلقاو بأن نسبها مرتفعة. بينما جوج ديال المظاهر الأخيرة اللي كتكمل لنا هاد الربعة، فهاد جوج ديال المظاهر الأخيرة كنسميوها جديدة التركيب، وتكون نسبها دائما أقل بكثير من المظاهر الأبوية، وبالتالي فالمورثتين تكونان مرتبطتين. وبالتالي فالكل هو مرتبط بهذا القانون الثالث لمندل. بالنسبة لمندل عطانا 3 ديال القوانين. القانون الأول هو قانون نقاوة السلالة الأبوية. إذا كان أفراد F1 متجانسون وهجناء فإن الأبوين من سلالتين نقيتين، وكنقراو هذا القانون من الجهتين، وكينفعنا في التعرف على النمط الوراثي ديال الأبوين. وإلا لقيناهم من سلالتين نقيتين كتسهل عندنا العملية ديال التفسير. القانون الثاني لمندل هو دائم التطبيق، يقول بأنه المشيج نقي، أي أنه لا يتوفر إلا على حليل واحد من كل مورثة. أما القانون الثالث لمندل فهو لا يطبق إلا إذا كانت المورثات مستقلة. وإذا كانت المورثات مستقلة، وهذه كنعاودوها، نحصل على 4 أمشاج من فرد اللي هو مختلف الاقتران من F1 خصو يعطينا 4 ديال الأمشاج، لكنها كلها متساوية الاحتمال 1/4 أو 25% لكل مشيج. أما إذا كانت المورثات مرتبطة فهذا القانون لا يمكن أن يكون مطبق، لأننا نجد بأن الأمشاج التي ينتجها F1 هي مختلفة عن الاحتمالات 1/4. بهذا كنكون أنهينا هذا الجزء الثالث، وأنهينا معه أيضا دراسة الحالة ديال المورثتين المرتبطتين، وسالينا حتى القوانين الإحصائية اللي شفنا فيها الهجونة الأحادية ب4 حالات، والهجونة الثنائية في حالتيها الارتباط والاستقلالية. في الفيديوهات اللاحقة غادي نخدموا هذه القوانين الإحصائية ولكن بشكل مختلف، حيث سنطبقها على الإنسان، وكنتكلموا على الوراثة البشرية اللي غنلقاو فيها مجموعة من الإشكالات في محاولتنا لتطبيق هذه القوانين الإحصائية على الإنسان. في انتظار أن نلتقي في الفيديوهات المقبلة، كنتمنى تكونوا استفدتم من هذه الفيديوهات، وإلى اللقاء.